الشاب اللي في هاد التصويره هادي هو نفسه الشاب اللي في هاد التصويره هادي. كان كيجلس حدايا فاش يلاه بدينا، كنا كنكونوا كنخدموا، كان هو كيجلس في ذاك ال poste وكيبدا كيلعب، وانا كنجلس في ذاك ال poste الاخر وكنبدا كنخدم. فملي دازوا الاعوام ودازوا السنوات وكبرنا، وانا وصلت لواحد النتائج اللي هما مزيانين، درت بزاف ديال الامور في حياتي الحمد لله اللي هما درتهم بعرق كتافي، بخدمتي وبزاف ديال الامور. فهو جا دابا وقال لي اليوم واحد الكلمة اللي بغيت انني نبارطاجيها معكم. قال لي: وندمت علاش ملي بديتي ما بديتش معاك حتى انا في نفس الوقت، فبقيت كنضيع في الوقت هذه المدة هذه كامله، mais فاش جيت دابا تصدمت اشنو كدير وشنو بحال هكا، وما كرهتش ندير غير 5% من هادشي اللي دابا انت كدير فيه دابا. فهذا message لكاع الناس، راه ملي كتكون كتبدا كدير واحد الحاجة معينه، ملي كتكون مثلا كتشوف شي واحد واصل لواحد ال niveau مزيان، كتشوفو مثلا في واحد الطوموبيله واعرة ولا في واحد الشركة واعرة وبحال هكا، اشنو كتقول؟ شنو هي اول حاجة كتقولها في الدماغ ديالك؟ اول حاجة كتقول: وراه هذاك راه قرا باش وصل لديك البلاصه، راه دار وراه دار وراه دار. ولكن فاش كتجي انت نفس الشخص اللي قلتي هذاك السيد راه قرا باش وصل لديك الحاجة او لا ضربت تماره باش وصل لديك الحاجه، وكنعاودوا نحطوك في سيناريو في نفس الوقيته، يعني من موراها ب 20 دقيقة ولا بساعه، تلاقى معك شي واحد قال لك: دوز تقرا هذه الحاجه، دوز دير هذه الحاجة هذه باش حتى انت دير، شنو كتقول ليه؟ ولا هو باغيين يتفلاو عليا، باغيين ينصبوا عليا، باغيين يقولوا ليا، باغيين يديروا ليا. يعني هنا كيكون تناقض. OK، donc ما بغيتكمش عافاكم تطيحوا في التناقض هذا. ملي تجيك الفرصة انك تقرا واحد الحاجة او انك